تكون داير ال buzz هذا ما كيعنيش انك كتعجب الناس، ولكن الا خليتهم يتمتعوا بشي حاجة كتدخل الخاطر فاكيد غيضمن لك الحب والاحترام ديالهم. وهذا الشيء فعلا اللي دار DS من بدعات لينا في هذا الطوموبيل وخلات الناس فرحانين بها، كيشكروها وكينصحوا الناس اخرين يشريوها. DS 4 موديل 2023، يلاه تمشيت غير 20000 كيلومتر، موتور 1.5 لتر، الضريبة غير 700 درهم، consommation ضعيفة وفيها puissance 130 chevaux. اول حاجة كتجرنا في الشوفه هي هذه الوقفة الامامية اللي كتميز بهاد les optiques full LED، بهاد السينيالات ب un design vertical et aussi هاد la calandre full black اللي عطات جمالية واعرة بزاف. كذلك بالنسبة للور اللي تميز ب un design spécial لانه يجمع ما بين طوموبيل SUV وطوموبيل coupé في نفس الوقت. من غير ال confort اللي كتوفر لك هاد الطوموبيل، فراه كتحس انه كاين ابداع في ال design intérieur. مثلا les boutons تخدموا simples ولكن كيميلوا le luxe. عندنا الطابلو دايزه فيه l'Alcantara اللي زينات بزاف طوموبيل. قدامك un volant multifonctions، عندك un cockpit digital اللي كيسهلوا la conduite، وهنايا كاين un écran ديال ال multimédia، Bluetooth، la navigation. واخيرا راه نلقاو المليح، داكشي اللي كيعجبكم، والثمن غير 32 مليون. اللي مهتم او مهتمه، النمرة ديال التليفون، وتحياتي لكم.